Hello les gamers, j'espère que vous allez bien. وعسلامة ومرحبا بكم وفيفا 20 pack opening كالعادة في Champions Division Rivals، نفس الحكاية كل جمعة حفظناها. juste نوريكم هذه l'équipe نتاعي. خذيت فاردي، خذيت ماتا. فاردي ما عادش حكينا عليه الجمعة اللي فاتت ولا قربوا شوية الميكرو. خذيت ماتا، جربته 15 ماتش توا، مش خايب كالعادة. les statistiques نتاعي زبلة. équipe ي رغم اللي ماهيش خايبة اما لعبي زبلة، ربحنا كان 14 ماتش. نعملوا طلع على l'équipe de la semaine اللي bien sûr مش باش يجيني منها حتى حد، اللي فيها هاري كين ينجم يصلح لي، عندك ازار ما نقولش ليه، كريستيانو رونالدو ما نقولش ليه، كروس مش خايب، باقي كل انا bien sûr باش يجيوني كان الخرد. نبداو بال pack opening. الجمعة هذه poubelle، ربحت كان 14 ماتش بالموت، وصلت كنت رابح 13 ومازالوا لي 8 ماتشوات. يا اخي بيلت على الاخر خاطر لعبت مخر الجمعة هذه في ال Champions، وكيف مازالوا لي 8 ماتشوات بديت نلعب وحربتها على 8 ماتشوات اللي مازالوا، ربحت ماتش واحد بالبنالتيات بالموت ولا فات الحكاية. صباح على خير. باش نبداو الاول ولا الثاني؟ 1 2 1 2 1 2 1 2. نبداو بالثاني. يا سير يدي اقسم بالله لا اخرد منهم، بالله شكون برس امكم انا شكون تي bien sûr فاش نحكي انا، علاش نعمل في فيديو، علاش نعمل في pack opening، تي ظاهر تي نشد تركينتي ونعمل برسم. والله لا عيني باش نحكي، والله ياسر unlucky السنة، ياسر unlucky السنة. رحل فك على قتلي، ما فما حتى حد باش يطلع، ربي فكاه نفس ال jeu. برحمة بوكم عليه هكا، برحمة بوكم عليه هكا ال poubelle ات اللي طلعوا لي، فولش عليه ربح 10 ماتشوات. من الحكاية خيت، من فيفا خيت. شنو عملت انا في ال Division Rivals؟ هاي division 6 rang 1 normalement، donc ناخذوهم échangeables المرة هذه. نكونفيرميو Division Rivals 1 continuer continuer، ما حاجتيش نرفزوني طيروها لي، مش باش يجيني حتى حد. نكمل نحلو ال pack ات في درج من زمان. شنو عندي؟ pack méga، pack méga، 3 pack méga، pack or rare. بارا نحلو ال pack or rare اللي مش يطلع فيه حتى حد، وما فماش walkout وما فما حتى شيء وما حاجتيش وما عادش عامل pack opening. هاي تمشي في عقلك، نعرف ما فيكوش walkout ظاهر. اقل من 86 نروح نقول لكم كيفاش باش نبدا نعدي على بعضه تو. 4 8 هو با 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 comparer prix juste لحظة واحدة. 5000 6000 bon باش يمشي SBC هذايا، ما كان مانيش مستحق برشا فلوس يمشي SBC. هل pack hors joueur hors prime؟ تي بالله العظيم تي جاي نجري مروح نجري باش نعمل pack opening باش من بعد يطلعوا لي الزبالة هذوما الكل برا نمشي يطير. ها اقل من 6 اقل من 83 ما عادش حاجتي، ما عادش حاجتي لا باش نعمل joueur ات لا حتى شيء. ها نحلوا pack méga، عندي 3 pack ات méga زبله، هاتوا تشوفوه. هذه باش نسميها الفيديو الزبله poubelle، يا ال poubelle. ها تجري اقسم بالله مش poubelle برك، لا طيرتها لي المرة هذه ولا طيرتها لي، بربي يفك علي. 5000 سامحني فيفا اعطيتوني 5000. مرحبا بكم، مرحبا بكم، انني اعشق فيفا، تحيا فيفا، يحيى ذاكا. شريوني بالفلوس 128 ماهوش خايبين يوليو. عندنا deux packs méga، عندنا pack joueur rare، pack joueur rare bien sûr poubelle shit، مش shit garbage bien sûr، يمشي بشوية ما فيوش اقل من 86. نسمعني هكا قلبي يقول bon جاي يمشي بشوية باش يطلع لي واحد 83 بلين. برحمة برس امكم شوف ال joueur ات ال doublons اللي عندي. سنة كرهتني فيفا، لا في اللعب لا في ال pack ات لا في الخط نتاعهم. نمشي حل pack méga بر امشي ما فما حتى شيء. ها شنو تحب pack méga؟ يزرب pack méga يا ابو قلب، pack méga يزرب. قعدنا pack واحد نحلها بدماغ، كان نضرب بدماغ تتحل، نضربها بمرفق تتحل. هه بر امشي حلي pack. ها باش يطلع يجري، ها عجاجه باش يطلع عجاجه اقسم بالله garbage، يمشي في عقله ما في حد شيء. دي ظاهره اقل من 86 poubelle. الفيديو باش نسميها poubelle garbage. انت بربي تفك على قتلي بربي. اخي pack opening في تاريخ ال pack opening ما فهمتش علاش فيفا السنة كرهتني هكا. هو كالعادة poubelle السنة ما عندي حتى شيء، يجيوني شوية walkout ساعتين وما عندي حتى شيء يصلح. Donc كانت هذايا الفيديو الخرده نتاع فيفا الخرده. كان عجبتكم الفيديو ما تنساوش تخليو pouce j'aime، ما تنساوش تعملوا abonner chaîne YouTube باش فيسبوك تويتر انستغرام وسناب شات. ميرسي على les abonnements، على les commentaires وكل شيء. كان هذيك الحاجة اللي تصلح، sinon poubelle poubelle poubelle. en attendant الفيديو الجاي وال gameplay جاي ولا pack opening جاي اللي ظهر لي لازمني نجيب وحش الباكيت معايا نرجعه. لازم نستنى نهار الجمعة ولا السبت نعمل pack opening باش يطلع لي حويجه تصلح، ما يفهموا كان بالوحش الباكيت يجي ياخذها. En attendant tout ça, n'oubliez pas de faire ce que vous aimez dans la vie parce qu'elle est tout simplement trop courte. See you next time.